هسه اليوم ما حنسوي الكبسة، كبسة الدجاج، بس شنو ما اسوي بقطع كبار، لان عندي احنا يعني زوجي ما يحب الدجاج قطع يعني كبيرة، ف قطعته مربعات صغيرة. شوفوا هيجي مكعبات صغار ونسوي بيه. هسه بالبداية خليت زيت زيتون. هنا اخلي اضيف ورق الغار والاعواد الدارسين والنوم بصرة، يعني بس اقربها. هسه بعدها اضيف البصل هيك مقطعته. قلبهم كل زين. هنا اضيف شوفوا قشر الليمون هيك مقشرتهم. وكلش قليل من الجزر لان اني مسويه كمية قليله، كوب واحد من التمن. نقلبهم كل زين الى ان البصل شوية يذبل. هنا قليل من الفلفل الاسود الحب. وهاي الكبابة. هسه أنا أضيف ثوم، هي فص واحد صغير يعني هيك ورشته نضيفه، وبعدها نضيف قليل من الطماطم هيك مقطعينها مكعبات. هسه أنا نضيف قطع الدجاج. هنا عندي هاي بهارات يعني مخلوطة مشكلة. وعندي هاي البابريكا بس حارة هاي. وكزبرة. وزنجبيل مطحون وذا فريش بعد أطيب تصير. وكركم. وهيل، هيل مطحون. هنا نقلب فيهم. هنا أضيف قليل من معجون الطماطم، نحمسه ويا الدجاج. حتى بعد ما ينحمس المعجون نضيف المي ونترك الدجاج إلى أن يستوي. وأنا على صفحة طبعا منقعة التمن، قلت لكم كوب واحد، غاسلته ومنقعته. ايش؟ طبعا بعد احنا فيديوهاتنا كلها لازم صوت هاي العصفورة موجود. هسه هنا اضيف المي الحار، يعني مو هواي، بس يجي شوية تتغطى قطع الدجاج شوية هيجي. وهسه اضيف الملح ونتركه الى ان يستوي. هاي قطع الدجاج تستوي. هسه هنا بعدها استوى الدجاج، طلعت هاي الورق الغار أواد الدارسين. وهسه اضيف التمن هنا مثل ما قلت لكم، غاسلته ومنقعته. هسه هنا اعلي النار، انا كنت منصيتها كلش على مود الدجاج يستوي. هسه نعلي النار الى ان التمن، الى ان تنشف هاي المرقة. وهنا شنو حضيف شوية مي بعد، شوية مو هواي، مي حار، واتركه الى ان يغلي وينشف المي مالته، وبعدها نهدره. هاي هنا بعد ما استوى تقريبا، شوف هدرته بعد ما نشفت المي، نشف هدرته. شوفوا ايش صار. طبعا قطع الدجاج كلش ذايبة. وهاي هنا بعد ما كملت هيك صار شكلها، وطعمها كلش طيب. وسهمكم العافية. هنا سويت هسه قطع كيك وحوزعهن كم بيت، يعني ثواب على روح والدي ان شاء الله واصل يا رب. هنا هسه جيت اريد انظف الثلاجة، طبعا سوقنا مخضر وهاي الشغلات، وقلت خليني انظف الثلاجة اشوف ايش صاير بحالها. هنا هاي السلات جاي اغسلهم، وهاي الشغلات الخربانة الفاكهة هاي اذبها. هسه اغسل ذولي قبل شوية طبعا مطرت، شوف انغسلت كلها بس ماي. الجو بحيث صار كلش حلو، بهيجي برودة خفيفة. هسه هنا ذني غسلتهم كلهم. طبعا انا ذني ابد ما عاجباتني، قبل فترة شفت يمنا يبيعوهن شفافات كلش عجبني، ان شاء الله اشتري من عندهن واخليهم بالثلاجة. شوفوا هنا فرغتها كلها وجلفتها، يعني غسلتها. بعد هسه بخاولي نظيف ومي وخل ابيض شوية، يعني بس على مود تتعقم، وامسحها. عن الهوسة اللي صارت، هذا اني غسلتهن، وهذا اكو شغلات حذبهن وشغلات اعوفهن، وهذا هم غسلتهن. هسه هنا بعد ما نظفتها ورجعت هذني المجرات ورجعت كل شي بمكانه. هسه بس بعد نظف المخضر الفواكه واخليهم. هنا بعد ما كملتها ونظفتها وخليت هذني رجعتهم مكانهم. هنا خليت الفواكه الخضروات. واحد من ينظف الثلاجة يحس براحة نفسية. هسه عندنا هاي الرقية، راح اقصها. بنتي تقول، شو تقولين انتي؟ بيضة. وانا اقول حمراء. بسم الله. اعتقد حمراء. حمراء. لا.